طبعا ده طائر الكوكتيل، وازاي نقدر نربيه او نستفاد منه. بس انك تراعيه بس، وتدفيه اهم حاجه. زي ما انا حاطط كده كيس بلاستيك عشان بس الجو ساقع دلوقتي، وكرتونه في ظهره عشان برضو يكون محمي من البرد برضو. ده سمسم وسمسمه، وسمسم تعبان شغل العش تقريبا، ودول رايقين بقى على طول يضربوا بعض. ده الوحش الهائج الكابتن اللي بيبصلي ده، بيبصلي قوي. ودول كتكوتين لسه استرالي كده جميل،